السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نشر هذا الولد مقطعا بعنوان كارثة. طبعا دائما عناوينهم تدل على سخافة عقولهم. هذا التهويل كارثة طامة، قاصمة إلى آخره. محمد بن شمس الدين يجعل الإمام الشافعي والعثيمين من المعتزلة. إن كنت رجل هي رجلا، خبر كان منصوب، يعني ليش ما نصبه؟ ما أعرف. اخرج ورد. الرد لا علاقة له بالرجولة، أنتم تردون ولستم رجالا، أو لستم محسوبين من الرجال ولكنكم محسوبين من الأطفال. يعني عادي أن الإنسان قد يكون رجل أو غير رجل ويرد. على العموم في هذا المقطع هو يتكلم لما أنا جئت بكلام له ينفي أن العقل يخصص. سئل هل العقل يخصص القرآن فنفى ذلك. فأتيت بكلام الشيخ عبد الكريم النملة أنه قال هذا مذهب المتكلمين. طبعا كل هذه الدقائق عبارة عن هري لا قيمة له. ثم جاء بكلام الشيخ ابن عثيمين يقول ومن العلماء من يرى أن ما خص بالحس والعقل ليس من العام المخصوص وإنما هو من العام الذي أريد به الخصوص. انتبه إلى عبارته. ثم بعد ذلك هري آخر حتى جاء بكلام من البحر المحيط للزركشي يقول وقد منع بعضهم التخصيص بالعقل وهو ظاهر نص الشافعي في الرسالة، فإنه قال في باب ما نزل من الكتاب عاما يراد به العام ويدخله الخصوص. ثم قال الشافعي قال الله عز وجل الله خالق كل شيء، وذكر مثالا آخر، فهذا عام لا خصوص فيه، فكل شيء من سماء وأرض وذي روح وشجر وغير ذلك فالله خالقه، وكل دابة فعلى الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها. انتهى. هذا كلام الشافعي، هذا المحدد بالأحمر هو كلام الشافعي. الشافعي لم يقل العقل لا يخصص، ولكن الزركشي قال أن ظاهر كلام الشافعي بالنسبة له للزركشي أن الشافعي لا يقول بالتخصيص بالعقل. هذا ماذا قال؟ شمس الدين بيخش على الحاسوب، يعني لو شال الفيش للحاسوب راجل يهنج، ما عندوش مكتبه ويقرا ويراجع، يكون في مكتبه العلم الاسري. خلاص كلام الزركشي لما نقل عن الشافعي في البحر المحيط. طبعا ده محمد بن شمس الدين. طبعا أكيد في شتائم لشمس الدين لا يستقر الأمر العلمي إلا بشتائم توجه لمحمد بن شمس الدين. الزركشي نقل قول الشافعي. الشافعي يقول لا يخصص بالعقل، لا، ما قال الشافعي. هذا الكلام أمامكم، ولو كان الولد يفهم لعرف ذلك ولا نبه على ذلك، ولكنه لا يعرف أن متابعيه لا يستطيعون فهم هذا الكلام، فيقول هو نقل عن الشافعي. الذي نقله عن الشافعي لا يقول فيه بنفي التخصيص بالعقل. هذا كتاب الواضح في أصول الفقه لابن عقيل الحنبلي، وحققه الدكتور عبد الله التركي. في صفحة 373 قال يجوز تخصيص العموم بدلالة العقل، وبه قال أكثر العلماء. وحكى بعض الأصوليين أنه زعم قوم أنه لا يجوز ذلك. ثم قال فصل في أدلتنا، فصل يجمع شبهات المخالف. المعلق هنا التركي عبد الله التركي يقول نسب الآمدي هذا الرأي اللي هو هنا رقم 3، وهو القول بعدم جواز تخصيص العقل للعموم. قال نسب الآمدي هذا الرأي لطائفة شاذة من المتكلمين، وقد ورد عن الإمام الشافعي بعض العبارات التي توهم إنكاره التخصيص بالعقل. من ذلك ما قاله في قوله تعالى الله خالق كل شيء أنه عام لا خصوص فيه في الرسالة. ثم قال والخلاف كما ينص الجويني وابن القشيري وإلكي الطبري الهراسي وغيرهم من الأصوليين خلاف لفظي، ذلك أن الجميع متفق على جواز دلالة النقل على خروج شيء عن حكم العموم، والاختلاف في تسمية ذلك تخصيص، فالجمهور يسمونه تخصيصا، والمخالفون يرون أن اللفظ ابتداء لا يتناول غير المعقول. فالشافعي هو لم يسمه تخصيصا، ولكن هو قال هو عام يراد به الخصوص. وهذه أنا شرحتها قبل أشهر في شرحي لمناظرة عبد العزيز بن يحيى قبل ما يتعلمها هذا الولد، وهو لسه ما تعلمها لأن هو لسه مو فهمان إيش القصة. الجمهور
جمهور أهل العلم قالوا هذا عام خصص. لماذا خصص؟ بالعقل. الشافعي وعدد من أهل العلم قالوا هذا نسميه عام يراد به الخصوص. طيب كيف عرفت أنه أريد به الخصوص؟ إما بدليل نقلي أو بدليل عقلي أو بدليل حسي. فأنت بالعقل، هذا الذي خصص، هذا الذي قال الجمهور إنه خصص بالعقل، أنت قلت هو عام أريد به الخصوص. كيف عرفت أنه أريد به الخصوص؟ بالعقل. انتهى الأمر. إذا خلافي معك ماذا نسميه، وليس خلافي معك هل العقل يخصص أو لا يخصص. يقول الصبي: طيب هل يقال ان العقل يخصص؟ بالاتفاق الدليل هو اللي بيخصص، ده بالاتفاق. إذن هناك إجماع عند هذا الصبي أن الدليل هو الذي يخصص والعقل لا يخصص. كما ترون ابن عقيل يقول يجوز تخصيص العموم بدلالة العقل، وبه قال أكثر العلماء. وهذا من كتاب المسودة لآل تيمية، جد ابن تيمية المعروف الحفيد وأبوه هم مؤلفو هذا الكتاب. في صفحة 118 يقول: مسألة: يجوز تخصيص العموم بدلالة العقل نص عليه وهو قول أكثر أهل العلم، وقال قوم لا يجوز ذلك وهم من المتكلمين. ثم تكلم في المسألة. وهذا الجاهل يقول لك لا إجماع. أقسم بالله سفهاء الأحلام، كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم في الفرقة التي ذبحت المسلمين واستحلت دماء المسلمين، وهؤلاء استحلوا أعراض المسلمين واستحلوا دماءهم بوصفهم أن المسلمين خوارج، نعوذ بالله منهم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.